جبار ما بين البرين بتاع الطفل والبرين بتاع الأدلت. لكن في حاجات بسيطة جدا بنحب إن احنا نشير إليها، بحيث إن البيدياتريك طبعا دلوقتي بقى عملاق كبير جدا، ويعني يكاد يكون نص الراديولوجي على بعضيه. ومعظم الحالات اللي بتيجي في الامتحانات لو كانوا ناويين للطلبة نية سودة بتبقى كلها من البيدياتريك، لأن كمية الخزعبلات اللي موجودة في الأطفال كمية ضخمة جدا ما تقدرش تحصرها، والسندرومات وخلافه. وبالتالي لما تحب تكون يعني ناوي على نية، ومفيش حد ينجح أبدا إن شاء الله وكده، تروح جايب 3 4 حالات أو 5 6 7 من الأطفال. فإحنا هنحاول نركز شوية في الموضوع ده. في حاجات اتقالت قبل كده ممكن هتتعاد مرة تانية زيادة في التأكيد، في حاجات ما اتقالتش خالص هتبقى هنا emphasize إن شاء الله. كنت عندي أمل إن أنا أعمل الوايت ماتر المرة دي، لكن الوقت زانق جدا معانا في الجدول وكده، بس يعني إن شاء الله ربنا ييسر الحال ونعرف إن إحنا نلاقي لها وقت حتى بعد يعني الدبلوم لما تخلص خالص، المحاضرات تخلص وتمتحن في البيدياتريك، ممكن نلاقي وقت كده نشرح فيه الوايت ماتر إن شاء الله، اللي هي المفروض انتوا كنتوا درستوها مع البرين موديول. بنيجي نعمل سي تي للأطفال أو للكبار. بيبقى المريض مفيش تحضير خالص إلا لو كان هيتحقن سوا أو كان هياخد تخدير، والتخدير هنا في الأطفال كتير شوية أكتر من الكبار. ولكن بعد المالتي ديتكتور سي تي والسرعات اللي هي موجودة دلوقتي، في الغالب يعني حاجتنا للتخدير بقت قليلة جدا، especially في الناس اللي هم يعني سنهم معقول. لكن النيونيتس والانفنتس وكده ممكن نبقى محتاجين هذا الكلام. كل الأطفال بلا استثناء بيعمل من غير صبغة، وبعدين حد يبص على اللي طلع ويقرر بعد كده إذا كان هيتحقن صبغة ولا لا. حقن الصبغة بينصب على حاجتين: إذا كنت شاكك في انفكشن أو تيومر. أما لو كان في هيموريدج يبقى خلاص، لو كان في انفاركشن يبقى خلاص، لو كان في مثلا artery venous malformation ممكن تحقنها صبغة عشان تتأكد aneurysm of the vein of Galen، الحاجات اللي هي vascular pathology. عشان نعمل سي تي للبرين بنعمل سكانوجرام، وبعدين بناخد مقاطع من أول السكال بيز لحد الفيرتكس. لو كان طفل بنمشي كل 7 مللي، لو كان أصغر من كده نيو بورن أو انفنت بنمشي كل 5 مللي، وبنحاول بقدر الإمكان نظبط الزاوية على الأوربيتوميتال لاين. لما بنخلص الفحص بيكون الوضع بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، من أول البيز اوف ذا سكال وأنت طالع لحد الفيرتكس. بالنسبة للإم آر آي بنعمل ساجيتال سكاوت، وبعدين بناخد مقاطع من أول الفريم الماجنم لحد الفيرتكس اوف ذا سكال من غير زوايا، وبنمشي كل 5 مللي وما بنسيبش انتر سلايس جاب. في الكبار بنسيب هنا ملي أو 2 انتر سلايس جاب، بحيث يكون السلايس سيكنس حوالي 7 مللي في الكبار. في الأطفال بيكون السلايس سيكنس حوالي 5 مللي. لو انتوا فاكرين في الكبار لما كنا بنمشي هوريزونتال كده، كان هيجي وقت من الأوقات نقطع السيربيلم وكمان وراه الأوكسيبيتال لوب، ودي مشهورة قوي في الأطفال، وليجنز كتيرة بتبقى موجودة في الأوكسيبيتال لوب وبتبان كأن هي في البوستير فوسا أو في السيربيلم. فنخلي بالنا من الموضوع ده especially في الامتحانات. البروتوكول بتاع الام ار في الصغار زي الكبار: اكزيال تي 1، اكزيال تي 2، اكزيال فلير.
وساجيتال تي 1. قلنا قبل كده أهمية الفلير إن هو فلويد اتنيويشن، فبيخلي السي اس اف اسود، وبالتالي لو كان في حاجة ليجن لازق في الفنتريكل، في التي 1 هيبقى زي سي اس اف، وفي التي 2 هيبقى زي سي اس اف، لكن في الفلير هيختلف الوضع، هيبقى الفنتريكل اسود والليجن ابيض. وديت احد المميزات القوية جدا في صالح الفلير. والحاجة التانية ان الفلير بيخلي كل حاجة زي سي اس اف سودا، ويدخل في هذا الاراكنويد سيست والانفاركشن القديم جدا وهكذا. فلو كان في 2 برين ستيم انفاركشن هيبقوا اسود في التي 1 ابيض في التي 2، لكن في الفلير القديم اللي فيهم هيبقى اسود زي الميه، والجديد اللي هو لسه ما تحولش الى ميه هيفضل مبيض شويه. بالنسبه للاناتومي مفيش اختلاف تقريبا خالص ما بين الاثنين، فاحنا بنبص على الفورس فنتريكل فبنعرف اللي قصاده هو البرين ستيم، واللي وراه هو السيربيلم. ولما يكون الفورس فنتريكل كبير بيكون الأكبر حتة في البرين ستيم هي اللي قصاده اللي هي ذا بونس، واللي قصاد البونس هو البازل ارتري، واللي قصاد البازل ارتري هو البريبونتاين سيستر، واللي متفرع منها شمال ويمين هو الامبيانت سيسترن او السيربيلومونتاين انجل سيستر. والسيربيلم فيه واحد شمال واحد يمين، والجزء اللي في النص هو الفيرمس او البودي اوف ذا سيربيلم. من مميزات الام ار على السي تي انك انت you can see the trigeminal nerve. في الام ار في السي تي ما تعرفش تشوفه كويس، لكن في الام ار تي 1 وتي 2 ممكن تشوف التراجيمنال نيرف بصوره افضل. لو انت شايف الفورس فنتريكل وهو كبير يبقى اللي قصاده البونس، لو هو صغير من تحت يبقى اللي قصاده هو المظله اوبلونجاتا. في الوقت دوت ما بتشوفش السيربيلر فيرمس، لكن بتشوف السي اس اف اللي ماشي تحتها اللي هو اسمه ده فاليكولا، والفاليكولا ديت بتوصل للسيسترنا ماجنا بالاخر حته من تحت بتاعه الفورس فنتريكل. And this is MRI T2 و T1. In the T1 you can appreciate ببساطة التراجيمينال نيرف. And this is the basilar artery. وزي ما قلنا ان الفيسلز في ال T1 ممكن يبان فيها نقطة بيضاء اسمها entry phenomena، وديت ما بتتكررش في صور كتيرة، وإذا حبينا نتأكد إذا كان الفيسل دوت بيتنت ولا لأ نبص في التي 2. يعني الظاهرة دي بس بتبقى موجودة في التي 1 weighted images. لما بنقطع الفورس فنتريكل من تحت بيكون السيربيلم من ورا والمظلة اوبلونجاتا من قدام زي ما حضراتكم شايفين كده. لما بنقطع الفورس فنتريكل في النص بيكون البونس هي اللي قصاده، لما نطلع لفوق بيكون الميد برين هو اللي قصاده. لما نوصل الى اخر حته في الفورس فنتريكل وبدايه الاكويداكت اوف سيلفيوس بتبان الكوادريجيمينال سيسترن اللي هي عامله زي الطبق، وجواها بيبان الميد برين. وفي نص الكوادريجيمينال سيسترن بالظبط بيكون في مثلث اللي هو اخر الفورس فنتريكل واول الاكويداكت اوف سيلفيوس. في الام ار بتقدر تشوف بقيه السيسترن حوالين البرين ستيم او الميد برين زي ما انت شايف كده، وديت اسمها the circummesencephalic cistern اللي هي من ورا اسمها الكوادريجيمينال ومن قدام اسمها the suprasellar cistern. المسافة ما بين البرين ستيم وما بين التمبرال هورن of the lateral ventricle الحتة ديت اسمها the hippocampus أو the hippocampal formation، وده اللي هو المسؤول لو جه في ليجن عن التمبرال لوب ابيليبسي. لو احنا بصينا هنا في التي 1 والتي 2 then you see the quadrigeminal cistern، هو شايف هنا طبعا في النص the aqueduct of Sylvius. الحتة القدامانية في الميد برين اسمها the cerebral peduncle،
وعشان كده المثلث اللي مليان سي اس اف دوت اسمه ده انتر بيدانكيولار سيستر. والانتر بيدانكيولار سيسترن فيها كورتين صغيرين اسمهم ده ميميلاري بودز، لان احنا شفناهم ساعة السلة. والقدام شوية هتلاقي خطين ماشيين كده اسمهم ده اوبتيك تراكت، اللي هم الاوبتيك نيرف بعد لما دخل في الكيازم وبعد كده ابتدى يتفرع. زي ما قلنا ان الحته اللي هي medial to the temporal lobe اسمها ده هيبوكامبس، وهو المسؤول عن التمبرال لوب ابيليبسي لو جيب فيه ليجن، واللي هو احنا سميناه قبل كده الميزيال تمبرال سكيلوز. وقلنا ان ميزيال يعني ميديال، وتمبرال يعني تمبرال، وسكيلروزس يعني جلايوس. والحكايه ديت بتتشاف في الاكزيال وبتتشاف برضه في الكورونال. and this is the region of the hippocampus وده temporal horn of the ventricle وده النورمال سايد. لو حصل جلايوزس في الهيبوكامبس بيصغر في الحجم او يتغير في السيجنال، او يصغر بس وتفضل السيجنال زي ما هي، او تتغير السيجنال ويفضل حجما زي ما هو. في جميع الاحيان دوت اسمه ميزيال تمبرال سكليروز. الميزيال تمبرال سكليروزس لو احنا بصينا في الصورة دهيت والصورة، يعني معلش دول صورتين لازقين في بعض. This is the left side and this is the right side. خليك في الصورة ديت. And this is the hippocampus of normal size and signal. And this is the hippocampus of reduced size and increased signal. في نفس الوقت ممكن تشوف الكلام ده في الأكزيال. It's better seen in the coronal. ده temporal horn which is dilated ودوت مش علامة. يعني temporal horn ممكن يبان dilated لو المريض اتلوى شوية صغيرين due to asymmetrical position. لكن العلامة هي the change in the size and the signal of the hippocampus. This is the normal hippocampus and this is the abnormal hippocampus with increased signal. And this is the normal side. في واحد تاني normal على الناحيتين. Both hippocampi are of normal signal and comparable size. Then if you look here, and this is the normal hippocampus and this is the abnormal hippocampus. It's small and of abnormal signal. Then you compare this by this one. This one is normal and this hippocampus is small and of abnormal signal. زي ما قلت ان axial images ممكن تلاحظ الفرق ما بين الاثنين، ولكن الكورونا اللي هو افضل شويه. لو احنا في هذا الليفل جبنا سيره الاوبتيك تراكتس اللي هم الخطين اللي ماشيين كده، بيتشاف طبعا كويس في الام ار احسن بكتير جدا من السي تي. جبنا سيره الماميلاري بودز اللي هم في الانتربيدانكولار سيستم، وقلنا الاكويدكت، والجزء اللي احنا شايفينه في cerebellar فوليا ماشيه بالعرض كده. then this is the superior part of the cerebellum او ما يعرف به the superior vermis. وهنا هوت you can see the quadrigeminal system. في الليفل اللي فوقيه شويه اللي هو بتاع البيزل جانجليا بتشوف الفرونتال هورن اوف ذا لاترال فنتريكل والاوكسيبيتال هورن، وبتشوف الثيرد فنتريكل. وهنا بتشوف البيزل جانجليا معظمهم اللي هم the caudate nucleus اللي هي موجودة in the concavity of the frontal horn. the lentiform nucleus اللي هو المثلث اللي بره ده بتشبه طبعا على مكانه في السي تي. and this is the caudate, this is the lentiform. الثالاموس جنب الثيرد فنتريكل من الناحيتين. الانترنال كبسول هي اللي ماشية ما بين الكوديت واللينتيفورم والثالاموس. الكوادرجيمينال سيسترن بقت دلوقتي سامبوكسا، هي في الليفل اللي تحت ده على طول كانت زي الطبق وكان جواها الميد برين. دلوقتي بتقفل علشان خلاص ده انفراتنتوريال ستراكشرز مش موجودة، فتبقى زي سامبوكسا كده وليها 4 فروع. فرع لورا، واحد على الجنب، واحد على الجنب، واحد من قدام. الواحد اللي بالجنب دوت ورا الثالاموس
فاسمه ريتروثالاميك سيستيرن. بعض الكتب بتشير إليه على إن اسمه ده كورايدال فيشر. بغض النظر، لكن اللي ورا السيسترن ديت أو الفيشر هو الديل بتاع الهيبوكامبس. The tail of the hippocampus موجود في الحتة دي بالظبط كده. This is the site of the tail of the hippocampus. The body and the head of the hippocampus موجودين لتحت، اللي هم عند التمبرال horn of the ventricle. عشان كده الهيبوكامبس عامل زي الواو بالمشقلب، يعني راسها لتحت ورجلها لفوق. And this is the appearance of the internal capsule. إذن this level اسمه the basal ganglia, and this is the site of the caudate, and this is the lentiform, and this is the thalamus, and here is the internal capsule. نفس الليفل دوت اللي احنا شفناه من شوية. You see the quadrigeminal cistern, and this is the frontal horn, وهنا الhead of the caudate nucleus، وهنا اللينتيفورم نيوكليوس، وهنا مكان الثالاموس، وهنا مكان الكورايدال فيشر، والرصاصي الخفيف ده هو the tail of the hippocampus. لما بتطلع لفوق شوية أو تقريبا almost عند نفس الليفل، بتلاقي الكالسيوم ده اللي احنا اتفقنا عليه، اللي هو the calcification of the pineal body and the calcium of the choroid plexus. الفرونتال هورن بيوصل إلى الثيرد ventricle عن طريق الفوريمن of مونرو، وهو متشاف هنا كويس وبرضه متشاف هنا كويس. This is the site of the foramen of Monroe. الكوديت نيوكليوس اللي هي موجودة in the concavity of the frontal horn. اللينتيفورم هي اللي بره الثالاموس اللي هو on either side of the third ventricle. الكوادرجيمنال سيسترن اللي هي السمبوكسا. الكرويدال فيشر اللي هو ورا الثالاموس اسمه ريتروثالاميك. الهيبوكامبال تيل ورا الكرويدال فيشر. الباينيال بادي اللي هو دوت، والكرويد بلكسس اللي هي دي. لو طلعت لفوق شوية then you will see the body of the ventricle، وهنا هتشوف حاجة جنب الفنتريكل relatively hyperdense and this is the body and the tail of the caudate. الكوديت برضو زي الواو بالمشقلب، راسها من تحت ورجليها من فوق. And this is the site of the body and the tail of the caudate nucleus، وده الفنتريكل الشمال وده الفنتريكل اليمين، وهما الاتنين طبعا مفصولين من بعض عن طريق the septum ballista. And the cerebral hemisphere is made of two components اللي هما the white matter and the gray matter، وهما الاتنين عكس اساميهم في السي تي والتي 2. الوايت ماتر بتبقى سودا والجراي ماتر بتبقى مبيضية شوية، لكن هما الاتنين زي اساميهم في التي 1. الوايت ماتر بتبقى وايت والجراي ماتر بتبقى جراي. إذن لو طلعت لفوق مش هتلاقي ventricles and you'll see the white and the gray matter في السي تي والتي 2 عكس اساميهم. في التي 1 الوايت وايت والجراي جراي. علشان تعمل localization of the site of the lesion كلنا اتعرفنا على الاناتومي ده، وقلنا ان لو كان في ليجن هنا هيبقى في البونس، ولو كان هنا هيبقى في السيربيلم الشمال، ولو كان هنا هيبقى في الفيرمس، ولو كان في الحتة ديت اللي هي اسمها the cerebello pontine junction او the middle cerebellar peduncle، هما الاتنين حاجة واحدة. ولو كان هنا هيبقى في التمبرال لوب، ولو كان هنا هيبقى في الفرونتال لوب. ولو طلعنا لفوق شوية بنجر خطين، يبقى المنطقة القدامانية الخطين دولت ليهم علاقة بالفنتريكلز. التيشو اللي قدام الخط الأولاني هو الفرونتال، واللي ورا الخط التاني هو الأوكسيبيتال، والحتة اللي في النص تعتمد انت تحت ولا فوق. لو كنت تحت يعني الثيرد فنتريكل باين يبقى تمبرال، لو كنت فوق يعني البادي اوف ذا فنتريكل باين يبقى برايت. لو طلعت لفوق خالص من غير الفنتريكلز تعمل 3 خطوط وتقسم 4 تربع. الربع القداماني تبع الفرونتال، والتلات تربع التانيين تبع البرايتال، لان مفيش تمبرال ومفيش اوكسيبيتال. لو طلعت لفوق خالص خالص مفيش الا البرايتال فقط. معايا؟
عاوز تسأل حاجة ولا تعترض؟ سنترال سبكس لما يجي مثلا يبدا يعني يروح يورا شوي، امم يعني يكون الفرونتال اكبر يبدا. يس. ازاي الطريقه اللي يبان ازاي البرايتال يبان فين؟ يعني يبقى في فوق، يعني مش فوق، يعني الفرونتال يكون اكبر شويه. الفرونتال بيوصل لحد فوق خالص قرب نهاية السكشن، وبعدين ما يكونش في آخر حتة فوق خالص إلا البرايتال لوب. طبعا في طرق تانية عن طريق السالكس وكده، بس احنا يعني تكرود واي عادي. اهو في الساجيتال في الام ار اللوبر لوكاليزيشن از مور بيتر، لان you can see the frontal lobe, you see the parietal lobe, and you see the occipital lobe, the cerebellum, the brainstem, the medulla mons and midbrain. زي ما قلنا قبل كده من فوائد الساجيتال اللي هي anatomic localization, delineation of the corpus callosum، وده شيء مهم جدا بالذات في الأطفال عشان إذا كان في agenesis أو partial agenesis أو complete. assessment of the cranio facial junction، وده برضو مهم جدا في حالات الكياري وخلافه، إن إحنا نشوف إيه اللي نزل من فوق وإيه اللي طلع من تحت لو في حاجات طلعت من تحت. بعد كده evaluation of the venous sinuses، الساجيتال T1 بيشوف most of the sinuses بطريقة كويسة. وفي الآخر خالص evaluation of the pituitary gland، زي ما قلنا إنك أنت يمكن differentiate between the posterior and anterior pituitary في الساجيتال من غير صبغة، لكن بعد الصبغة هما الاتنين بيبقوا أبيض شبه بعضهم. المفروض إن الصور بتاعة الام ار بتبتدي من الشمال لليمين، فمن هنا بيبقى كل حاجة الليفت اللي هو ليفت فرونتال وبرايتال وتمبرال وسيربيلم، ومن هنا بيبقى كل حاجة ناحية اليمين. والصورة اللي في النص المفروض ان هي ما يكونش فيها برين تيشو لو كانت في النص بالظبط، لكن في الغالب بتكون هي على ناحية من النواحي سواء كانت الشمال او اليمين. لو كانت في النص بالظبط بيكون المنطقة دي كلها مليانة سي اس اف، لانك انت قطعت في الانتر هيمسفيريك فيشر تقريبا. الكورونال مفيد جدا في البيتيوتري زي ما احنا قلنا قبل كده، مفيد قوي في موضوع الميزيال تمبرال سكلروزس، مفيد في الايفالويشن اوف ذا سكال بيز اذا كان في حاجات من الفارنكس دخلت انتراكرينيال، وكذلك في الايفالويشن اوف ذا ترايجيمينال نيرف، وهو بيتشاف كويس في الاكزيال وبيتشاف برضو كويس in the coronal images. وكذلك في الفاسكولار اناتومي بالتي 2 ويتد ايمج you can see the internal carotid, middle cerebral, anterior cerebral وخلافه. واحدة من الحاجات الفروقات الجامدة ما بين البرين بتاع الأطفال والبرين بتاع الكبار هو موضوع المايلينيشن. المايلينيشن معناها إن المايلين يحصل فيه يبقى ديبوزيتد في الوايت ماتر، والمايلين دوت عبارة عن بروتين ليبيد كومبلكس. المفروض ان هو شكله في الام ار بما انه ليبيد يكون اسود في التي 2 وابيض في التي 1. البرين بتاع الطفل اول ما بيتولد بيكون الوايت ماتر فيها ميه، وبالتالي الوايت ماتر بتكون سودة في التي 1 وبيضة في التي 2، وبالتدريج يحصل الريبليسمنت او الميه بالفات، وبتبتدي الوايت ماتر تبيض في التي 1 وتسود في التي 2 الى ان يحصل complete myelination. الديبوزيشن اوف ذا مايلين بيبتدي في الثيرد ترايمستر ويستمر بعد الولادة مسافة مختلف عليها. في ناس بتقول عند سنتين يتم المايلينيشن بالكامل، وفي ناس بتقول ممكن يستنى لحد 20 سنة يحصل فيه areas in the white matter unmyelinated، وبيسموها delayed myelination طالما ملهاش علاقة يعني مفيش symptoms معينة. لكن احنا متعودين قوي ان احنا ما بنتجاوزش سن 3 سنين 4 بالكتير قوي، وبعد كده نبتدي نشوف ايه المشكلة.
الريت بتاع المايلينيشن بيبقى في السنتين الاولانيين اعلى ريت، وبعدين يبطأ وهكذا. مايلينيشن بيحصل من جوه لبره، يعني مايلينيشن الحاجات اللي الديب ستراكشرز الاول، وبعد كده يحصل السوبرفيشال ستراكشر. المايلين is bright in the T1 عشان fat and dark in the T2 weighted images. الحاجات دهيت هي بتبقى مايلينيتد في الاول زي الثالاموس، بيبقى مايلينيتد at birth، وعشان كده اي واحد مولود عادي تعمل له في اول يومين 3 MRI هتلاقي الثالاموس is bright نتيجة وجود الفات فيه. البوستيريور limb of the internal capsule اللي هو موجود في المنطقة ديت بيبقى مايلينيتد عند شهر. الاوبتيك راديشن اللي هي موجودة عند الديستال بارت اوف دي internal capsule وفي الاوكسيبيتال لوب 3 شهور. anterior limb of the internal capsule 6 شهور and the parietal lobes 8 months. المفروض انك انت ما بتبقاش حافظ الكلام ده، ومعظم الناس لما بتيجي تبص على اذا كان المايلينيشن طبيعي ولا لا بيكون جنبهم كتاب او رسومات مكتوب فيها ده بيبقى مايلينيتد عند كذا وده مايلينيتد عند كذا، عشان تقدر انك انت تقول اذا كان فعلا المايلينيشن ده وزين نورمال ولا هو ديليد مايلينيشن ولا مفيش مايلينيشن اصلا. لكن في احتمال كبير وانت في الامتحانات يسالوك سبيسيفيكالي او يجي لك سؤال في الام سي كيو ايه المايلينيشن بتاع الحاجه الفلانيه بيبقى موجود انهي وقت، فانت بتعرف الحاجات اللي هي يعني مفيش عليها خلافات كتير. ده واحد عنده 6 شهور. لما تبص على التي 1 هتلاقي كل الحاجات اللي فيها مايلين هتبقى مبيضية شوية زي ما احنا شايفين كده. الجزء من الوايت ماتر is myelinated، ابيض في التي 1 اسود في التي 2. البرين اللي هو واحد لسه مولود حالا بيبقى الوايت ماتر مليانة بالمية، وبالتالي بتكون سودة في التي 1 وبيضة في التي 2. وعشان كده ان الديتكشن اوف ليجنز في البرين في السن دوت ممكن يبقى صعب جدا، لان الليجنز سواء كان انفاركشن ولا هيبقى اسود برضه في التي 1 وابيض في التي 2. عليكم السلام عليكم. عشان كده معظم الناس بتريكومند if you are examining a newborn by MRI لابد يكون في diffusion weighted images هي اللي بتساعدك عشان تفصل الحاجات المية الطبيعية من المية اللي مش طبيعية. This is the appearance of the brain of a newborn عنده 3 أيام by CT. طبعا الوايت ماتر مليانة مية فهتبان سودة زي ما انت شايف كده. وبعد كده لما تبقى مايلينيتد وفيها فات برضو هتبان سودة في السي تي، لان الفات برضو نفس الحكاية اسود في السي تي. then you consider this as normal اللي هو موجود في الطفل اللي لسه مولود، and the appearance by MRI اسود في التي 1 وابيض كل الوايت ماتر in the C. The white matter is bright in the T2 weighted image. هيفضل الحكايه دي فتره اللي هو الوايت ماتر بتبقى سودا كده. عشان كده لو مثلا حد عنده لوكوديستروفي وهو في الايام الاولانيه او الشهر الاولاني من عمره ممكن تلاقي صعوبه في انك انت تشخص اللوكوديستروفي بالسي تي او ايفن بالام ار، لان هما الاثنين بيحصل فيه اوفرلاب ما بين الميه الطبيعيه في الوايت ماتر وما بين الليجنز بتاعت الوايت ماتر. وعشان كده زي ما قلت لك معظم الناس بتحب يكون في ديفيوجن عشان يفرق ما بين الاثنين. 17 يوم. طبعا كل لما يطلع شويه في السن كل لما يحصل شويه مايلينيشن. This is the region of the posterior limb of the internal capsule. الوايت ماتر زي ما انتم شايفين سودا في التي 1 بيضة في التي 2 يعني still unmyelinated white matter. 8 أيام نفس الحكاية اللي هو a lot of water in the white matter.
10 شهور بيبتدي الوضع يقترب شوية من البرين الطبيعي اللي هو بتاع الأدلت، بحيث إن جزء كبير من الوايت ماتر بيبقى مايلينيتد وبيكون أبيض في التي 1 وأسود في التي 2 ويتد ايمجز. عند سنتين أو يعني 24 25 شهر المفروض إن يكون البرين ده شبه البرين بتاع الأدلت بالمظبوط، فتكون الوايت ماتر سودا في التي 2 عشان الفات، وتكون بيضة في التي 1 زي ما احنا شايفين. في بعض الأحيان بناس عندها سنتين لكن still you can see bright signal in the white matter in the T2 weighted image. والبرايت سيجنال دوت معناها ان الوايت ماتر is not myelinated او يكون فيها ليجن لوكوديستروفي او حاجه من هذا القبيل. المفروض ان في الحالات اللي زي كده الديفيوجن ويتد ايمجز بيساعدنا شويه، والكلينيكال اهم من كده. هل الشخص دوت عنده مشاكل ولا حاجات خفيفه، اللي هو اتاخر في الكلام، اتاخر في المشي، اتاخر في حاجات زي كده، then we consider ده as delayed myelination، ونطلب من الكلينيشن ان هو يعمل له متابعه عشان نتاكد هل فعلا دوت هيبقى مايلينيتد بعد كده ولا لا. ما عندناش نورمال فاريانتس كتيره في البرين، هما تقريبا حاجتين، اللي هو ان السبتم بيلوسيدم اللي بيفصل ما بين الفنتريكل يبقى كيفم ويتكون جواه سي اس اف، وبيسموه the fifth ventricle، على اساس ان احنا عندنا 4 ventricles، ودوت برضه غرفة مليانة بالمية بيسموه the fifth ventricle. This is the cavum septum pellucidum، لما بيمتد ما بين البوديز of the ventricles يبقى اسمه cavum septum verge، وممكن يكون بلوسيدم لوحده يعني ما بين الفرونتال هورنز لوحدها، وممكن يمتد ما بين البوديز of the lateral ventricles. في كيفم تاني اللي هو لو انت فاكر الكوادرجيمينال سيستم، كانت عبارة عن سمبوكسة كده ليها 4 اتجاهات. الاتجاه القداماني منهم كان اسمه فيلم انتربوزيتوم، وده ساعات بيبقى يحصل فيه كيفم ويكون سي اس اف في الكوادرجيمينال سيستم، بيبقى اسمه كيفم سيبتم انتربوزيتوم. هم دول تقريبا الحاجتين اللي احنا بنشوفهم in the يعني as variants in the brain بتاع الأطفال الصغيرين. هل في حد